بفيديو جديد. هنعمل مع بعض النهاردة الشنطة الجميلة دي. الشنطة سهلة جدا وكمان نتيجتها تحفة، وكالعادة هنشتغلها مع بعض خطوة بخطوة بكل التفاصيل. أي تفاصيل بقى من مقاسات الشنطة أو كمية الخيط أو الأدوات المستخدمة هتلاقيها موجودة عندك بالتفصيل الممل في صندوق الوصف. بس يلا قبل ما نبتدي اتأكدي انك عمليلي اشتراك وكمان مفعلة الجرس عشان يوصلك اي فيديو بنزله، واذا عجبتك الشنطة لايك وكمان اكتبي لي كومنت عرفيني بتشوفيني من اي مكان وايه رأيك في الشنطة، وشير مع حد بتحبيه عشان تنفذوها سوا. يلا بينا نبتدي. استخدمت خيط مكرمية قطن، السمك بتاع الخيط كان 2 ملي، واستخدمت معاه ابرة رقم 4 ملي. هنبدأ وهنعمل عقدة بداية وهنشتغل 36 سلسلة. خلصنا 36 سلسلة ويلا بينا على الصف الأول. ده عندي وش السلسلة أنا مش بشتغل فيه، أنا بقلب السلسلة كده على ظهرها وببتدي أشتغل في الحلقات اللي ورا دي اللي هي حلقة ظهر السلسلة. طبعا أول غرزة دي مش بدخل فيها، ببتدي أدخل في الغرزة اللي بعدها وبدخل كده في حلقة ظهر السلسلة وبعمل غرزة حشو، واللي بعدها برضو بدخل كده فيها وبعمل غرزة حشو، واللي بعدها برضو غرزة حشو، وهفضل ماشية غرز حشو على طول حلقات ظهر السلسلة من ورا. وهفضل شغالة غرز حشو على طول حلقات السلسلة، يعني هشتغل 35 غرزة حشو. كده خلاص احنا عملنا 35 غرزة حشو، ويلا بينا على الصف التاني. هرتفع سلسلة وألف الشغل بتاعي وهشتغل 17 غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وأتأكد ان شغلي يكون في الحلقات الخلفية. واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17. خلاص عملنا 17 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. هنيجي بقى على الغرزة رقم 18، هشتغل برضو في الحلقة الخلفية، هدخل كده وهعمل غرزة حشو وبعدين هعمل سلسلة، والسلسلة دي ضروري أعلمها. وفي نفس الغرزة برضو في الحلقة الخلفية بدخل كده وبعمل غرزة حشو كمان. يعني عملت ايه؟ عملت غرزة حشو في الحلقة الخلفية وبعدين عملت سلسلة وعلمتها، وبعدين عملت في نفس المكان غرزة حشو برضو في الحلقة الخلفية كمان، وهكمل 17 غرزة حشو في الحلقة الخلفية اللي هما باقي الغرز بتاعة السطر. كده معايا مجموع الغرز 37. كده خلاص خلصنا الصف
التاني ويلا بينا على الصف التالت. هرتفع سلسلة وألف الشغل وأبتدي أشتغل الصف التالت كله غرز حشو، بس في الحلقة الخلفية على طول الغرز لحد الآخر من غير ما أزود أي حاجة ولا أنقص أي حاجة. في الحلقة الخلفية كده بدخل وبعمل غرزة حشو، يعني هعمل كام غرزة حشو؟ هعمل 37 غرزة حشو. ولما نيجي نوصل للماركر بنشيل الماركر عادي خالص ونعمل في الحلقة الخلفية للسلسلة اللي احنا عملناها في الدور اللي قبليها غرزة حشو، وبرضه نعلمها وضروري نعلمها، وبعدين نكمل بقى غرز حشو في الحلقة الخلفية عادي خالص لحد آخر الصف. كده خلصنا الصف التالت، عملنا 37 غرزة حشو. يلا بينا على الصف الرابع. هرتفع سلسلة وألف الشغل بتاعي وهبتدي أشتغل غرز حشو في الحلقة الخلفية لحد العلامة، يعني هلاقيهم بالظبط 18 غرزة حشو. وصلنا للماركر هفكه وابتدي اشتغل برضو في الحلقات الخلفية. هشتغل غرزة حشو وبعدين هعمل سلسلة واعلمها، وفي نفس المكان تاني هشتغل غرزة حشو كمان في نفس المكان، وبعدين هكمل باقي السطر بتاعي برضو 18 غرزة حشو بس في الحلقات الخلفية. الصف الرابع وكأن مجموع الغرز 39 غرزة. ويلا بينا على الصف الخامس. هرتفع سلسلة وألف الشغل وأبتدي أشتغل غرز حشو في الحلقات الخلفية على طول الصف، يعني هشتغل كام غرزة حشو؟ هشتغل 39 غرزة حشو. واعملي حسابك انك لما بتوصلي للماركر بتفكيه، بتشتغلي في الحلقة الخلفية غرزة حشو عادي، وبعدين بترجعي تعلمي غرزة الحشو اللي انتي عملتيها تاني بس، وبتكملي باقي السطر عادي خالص غرز حشو في الحلقة الخلفية. كده انا خلصت الصف الخامس كله. يلا بينا على الصف السادس. هرتفع سلسلة وابتدي برضو اشتغل لحد العلامة في الحلقات الخلفية، هلاقيهم بالظبط 19 غرزة حشو. خلاص عملنا 19 غرزة حشو. وصلنا للماركر هفكه وابتدي اشتغل برضو في الحلقة الخلفية غرزة حشو، وبعدين اعمل سلسلة واعلمها ومنساش اعلمها، وفي نفس المكان تاني في نفس المكان اللي عملت فيه غرزة الحشو والسلسلة هعمل غرزة حشو كمان،
وبعدين أكمل بقى 19 غرزة حشو لحد آخر الصف. وما ننساش انهم يكونوا في الحلقات الخلفية. كده خلاص خلصنا الصف كله، ومجموع الغرز 41 غرزة. ويلا بينا على الصف السابع. هرتفع سلسلة وبعدين اشتغل غرز حشو في الحلقات الخلفية على طول الصف، يعني هشتغل 41 غرزة حشو. وما ننساش لما نوصل للماركر هنعمل غرزة حشو في الحلقة الخلفية عادي خالص، وبعدين أعلمها ونكمل باقي الصف غرز حشو في الحلقات الخلفية عادي خالص لحد ما اخلص الصف. كده خلاص عملنا 41 غرزة حشو في الحلقات الخلفية. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هجيب 2 ماركر، هنبتدي نعد 17 غرزة حشو، وفي الغرزة 18 هنحط الماركر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17، وفي 18 هبتدي احط الماركر. تاني انا عملت ايه؟ انا عديت 17 غرزة حشو وعديتهم خلاص، وهحط ماركر في الغرزة رقم 18. هلاقي بين الماركر ده والماركر ده غرزتين، هعد غرزتين، ادي 1 2، وفي الغرزة التالتة هحط ماركر. يعني في فرق غرزتين بين كل ماركر والتاني. ولو انا عديت الغرزة اللي في الجنب هلاقيهم 17 غرزة حشو، والغرزة 18 هي اللي متعلمة بماركر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17، وال18 هي اللي متعلمة زي الجنب التاني بالظبط. من الصف الثامن هنبتدي نشتغل في الغرزة بتاعة جسم الشنطة. هرتفع سلسلة والف الشغل. اول غرزة عندي هدخل تحت الحلقتين وهعمل غرزة حشو، والغرزة اللي بعدها هتكون غرزة فشارة. هدخل كده تحت الحلقتين اسحب خيط، وبعدين الف الخيط على الابرة، وادخل تاني تحت الحلقتين اسحب خيط، وبعدين الف الخيط على الابرة مرة كمان، وادخل تحت الحلقتين واسحب خيط لحد ما يكون عندي 6 لفات على الابرة. هسحب الخيط منهم كلهم، والغرزة اللي بعدها هتكون غرزة حشو تحت الحلقتين، وهكذا. وده بيكون شكلها من ورا. ونبتدي نكرر تاني، ندخل تحت الحلقتين نسحب خيط، وبعدين نلف الخيط على الإبرة وفي نفس المكان ندخل تحت الحلقتين نسحب خيط، ونكرر مرة كمان نلف الخيط على الإبرة وفي نفس المكان نسحب خيط لحد ما يبقى عندي 6 لفات على الإبرة، بنسحب خيط منهم كلهم. والغرزة اللي بعدها بتكون غرزة حشو تحت الحلقتين. مرة كمان ندخل تحت الحلقتين نسحب خيط، نلف الخيط على الإبرة، ندخل في نفس المكان ونسحب خيط مرة كمان، نلف الخيط على الإبرة تحت الحلقتين في نفس المكان ونسحب خيط، وبعدين أسحب الخيط منهم كلهم. والغرزة اللي بعدها هتكون غرزة حشو عادية تحت الحلقتين.
ونكرر بقى غرزة فشارة، واللي بعدها حشو عادي تحت الحلقتين، واللي بعدها فشارة، واللي بعدها حشو عادي تحت الحلقتين لحد ما اوصل للعلامة. وده بيكون شكلها من ورا، شكلها حلو قوي. وصلنا للماركر الاولاني. خلينا نتفق اتفاق ان دايما الماركر الاولاني والماركر الاخراني هيكونوا دايما غرزة فشارة تحت الحلقتين، وده لحد ما نخلص باقي جسم الشنطة. بندخل كده تحت الحلقتين، نسحب خيط، نلف الخيط على الابرة ونسحب خيط مرة كمان، نلف الخيط على الابرة ونسحب خيط، وبعدين نسحب خيط من ال6 حلقات الموجودين على الابرة، وديت طول الوقت تتعلم لحد ما نوصل لحد اخر جسم الشنطة. هنيجي بقى للغرز اللي احنا عاملينها في النص. هشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو 1، ودي كمان غرزة حشو في الحلقة الخلفية 2. وصلنا للعلامة اللي في النص، هفكها وهبتدي اشتغل برضو في الحلقة الخلفية غرزة حشو، وبعدين اعمل سلسلة، والسلسلة دي تتعلم، وفي نفس المكان اعمل غرزة حشو كمان مرة. وصلنا للغرزتين اللي بعد العلامة، وهعمل برضو فيهم حشو في الحلقة الخلفية. ادي 1 ادي 2. وصلنا للماركر التالتة، هفكها وزي ما اتفقنا هنعمل فيها غرزة فشارة تحت الحلقتين. عملنا غرزة فشارة هعلمها، وبعدين ارجع عادي بقى للغرزة بتاعتي عادي، اللي بعديها غرزة حشو تحت الحلقتين عادي، وبعدين غرزة فشارة، وبعدين حشو تحت الحلقتين عادي، وبعدين فشارة تحت الحلقتين برضو عادي، وهكذا هفضل بقى مكملة فشارة غرزة حشو فشارة غرزة حشو تحت الحلقتين لحد ما اخلص باقي الصف. وطبعا اخر غرزة في الصف بتكون غرزة حشو. ده كده شكل الغرز من قدام، اللي هو هيكون وش الشنطة، ومجموع الغرز 43 غرزة. وصلنا للصف التاسع، هرتفع سلسلة وهبتدي اشتغل غرز حشو تحت الحلقتين على طول الصف. يعني هشتغل 43 غرزة حشو. غرز الحشو بتاعتي بتكون تحت الحلقتين.
ولما بنوصل الماركر بنفكه وبنعمل تحت الحلقتين غرزة حشو، وبعدين نرجع نحط الماركر تاني في الغرزة اللي عملناها، ونكمل بقى غرز حشو لحد باقي السطر. كده خلاص خلصنا الصف التاسع، ويلا بينا على الصف العاشر. هرتفع سلسلة وألف الشغل بتاعي وأبتدي أكرر نفس اللي أنا عملته في الصف التامن. عملنا ايه في الصف التامن؟ أول غرزة عملنا غرزة حشو تحت الحلقتين، وتاني غرزة عملنا غرزة فشارة، وبعدين حشو تحت الحلقتين، وبعدين فشارة تحت الحلقتين، وهكذا لحد ما أوصل للعلامة الأولى. العلامة الأولى، وزي ما اتفقنا العلامة الأولى والأخيرة دايما بيكونوا غرزة فشارة تحت الحلقتين. عملنا غرزة فشارة نعلمها، وبعدين نشتغل الغرز اللي في النص. عندي 3 غرز هشتغل فيهم غرزة حشو في الحلقة الخلفية، 1 2 3. وصلنا للعلامة اللي في النص هفكها وهشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو، وبعدين سلسلة وهعلمها، وفي نفس المكان تاني هشتغل غرزة حشو، وبعدين عندي 3 غرز لحد العلامة الأخيرة هشتغل فيهم غرزة حشو في الحلقة الخلفية، 1 2 3. وصلنا للماركر التالتة هفكها وهعمل فيها غرزة فشارة تحت الحلقتين، وهعلمها طبعا، وبعدين هبتدي بقى اشتغل الغرزة بتاعتي عادي، غرزة حشو تحت الحلقتين، وبعدين فشارة تحت الحلقتين، وبعدين غرزة حشو تحت الحلقتين لحد ما اوصل لاخر الصف. مجموع الغرز عندي 45 غرزة. وصلنا للصف ال11، هرتفع سلسلة وألف الشغل وهبتدي اشتغل تحت الحلقتين على طول الصف غرز حشو، يعني هشتغل 45 غرزة حشو. ولما بوصل للعلامة بفكها، بعمل تحت الحلقتين غرزة حشو، وبعدين احط العلامة تاني مكانها، وافضل بقى مكملة طول السطر غرز حشو تحت الحلقتين.
خلصنا على طول السطر وغرز حشو. يلا بينا على الصف ال12. هرتفع سلسلة وألف الشغل، وتحت الحلقتين أشتغل غرزة حشو، وبعدين أشتغل غرزة فشارة، وبعدين غرزة حشو، وهكذا لحد ما أوصل للعلامة الأولى. وصلنا للعلامة الأولى اللي هي بتكون غرزة فشارة. وهعلمها، والغرزة اللي في النص هشتغل حشو بس في الحلقات الخلفية. أنا الماركر اللي في النص هفكه وهشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو، وبعدين سلسلة، وهعلم السلسلة دي، وبعدين في نفس المكان في الحلقة الخلفية برضو هعمل غرزة حشو كمان، وبعدين هكمل بقى غرز حشو في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل للماركر التالتة. هفك الماركر وهشتغل تحت الحلقتين غرزة فشارة، وهعلمها. افضل بقى شغالة الغرزة بتاعتي عادي، غرزة حشو وبعديها غرزة فشارة، غرزة حشو وبعديها غرزة فشارة لحد ما اوصل لاخر السطر اللي هو طبعا بيكون اخره غرزة حشو. مجموع الغرز 47 غرزة. هرتفع سلسلة وهبتدي اشتغل الصف ال13 كله غرز حشو تحت الحلقتين لحد ما اوصل لاخر الصف، يعني هشتغل 47 غرزة حشو. انا شلت الماركر في النص خلاص، مش هشتغل تزايدات تاني. عندي من الماركر دي للماركر دي 11 غرزة حشو، دول اللي هفضل مكملة بيهم لحد اخر جسم الشنطة، وهفضل مكملة غرز حشو لحد اخر السطر. كده خلاص انا مش هعمل تزايدات تاني. انا بقى هفضل اكرر السطرين ال12 وال13. يعني هعمل ايه؟ اول سطر هعمل فيه غرزة حشو وبعدين غرزة فشارة، حشو فشارة لحد ما اوصل للماركر الاولانية. هشيل الماركر الاولانية والاخرانية، دول دايما بيكونوا عندي غرزة فشارة، وفي النص بعمل حشو بس في الحلقات الخلفية، وبعدين هكمل بقى حشو فشارة حشو فشارة لحد اخر السطر، وبعدين برتفع سلسلة ألف الشغل، وبعدين السطر اللي بعده بيكون حشو تحت الحلقتين، وهكذا أكرر لحد ما ارتفع عدد سطور. كده خلاص أنا ارتفعت عدد السطور اللي أنا عايزاه. عملت بالظبط 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 سطر من غرز الفشارة. هنبتدي بقى نشتغل في التناقص. هرتفع سلسلة والف الشغل، وعندي اول 3 غرز دول هتناقص فيهم. هدخل تحت الحلقتين اسحب خيط، والغرزة اللي بعدها التانية ادخل تحت الحلقتين اسحب خيط، والتالتة ادخل تحت الحلقتين اسحب خيط، وبعدين اسحب خيط منهم كلهم، وبعدين هشتغل الغرزة بتاعتي عادي خالص. اول غرزة كانت حشو، وتاني واحدة هتكون غرزة فشارة، واللي بعدها حشو،
واللي بعدها فشارة، وهكذا لحد ما اوصل للعلامة الاولى. وصلنا للعلامة الاولى، هتكون طبعا غرزة فشارة تحت الحلقتين، وهعلمها. وصلنا لل11 غرزة اللي في النص، هشتغل فيهم غرزة حشو في الحلقات الخلفية. وصلنا للماركر التانية، هشتغل برضو فيها غرزة فشارة تحت الحلقتين، وهعلمها وافضل مكملة حشو فشارة لحد ما اوصل لاخر 3 غرز. وصلنا لاخر 3 غرز، ودول اللي هعمل فيهم التناقص زي ما عملنا في بداية السطر. هنعمل في اخر 3 غرز في اخر السطر، هدخل كده تحت كل غرزة فيهم، وبعدين هسحب خيط منهم ال3 وارتفع سلسلة. والسطر اللي بعد منه هشتغل غرز حشو تحت الحلقتين لحد ما اوصل لاخر السطر. هكمل باقي السطر كله غرز حشو تحت الحلقتين، هرتفع سلسلة وهكرر التناقص كمان مرة. اول 3 غرز في السطر هدخل تحت اول غرزة، تاني غرزة، وتالت غرزة، واسحب الخيط منهم ال3، وبعدين ارجع بقى اكمل الغرزة بتاعتي عادي، غرزة اشارة، بعديها غرزة حشو، غرزة اشارة، واللي بعديها حشو لحد ما اوصل لاخر 3 غرز في الصف. وصلنا لاخر 3 غرز وهعمل برضو فيهم تناقص. هدخل كده بالخيط تحت 1 2 3، واسحب الخيط منهم هما ال3، واعمل سلسلة ارتفاع، واخر سطر في الجسم بتاع الوش خالص هيكون غرز حشو تحت الحلقتين. هفضل ماشية غرز حشو تحت الحلقتين لحد اخر الصف. كده خلاص انا خلصت الجزء الاولاني في الشنطة. هقطع بقى الخيط وهبتدي انضف اي خيط زيادة تحت الغرز. هفك بقى الماركر ده، خلاص مش عايزاه تاني، وابتدي اقفل بقى الجنب بتاع الشنطة كله بغرز الحشو. هاجي كده عند الجنب ومن اول صف خالص هدخل كده اسحب خيط وهعمل سلسلة، وفي نفس المكان هدخل كده واعمل غرزة حشو بس. والصف اللي بعده بقى هدخل واعمل غرزة حشو، وهدخل كده في اخر كل صف وهعمل غرزة حشو.
هقفل كده كل سطر قدام غرزة الحشو بتاعته لحد ما اوصل لاخر القطعة. كده خلاص عملنا كل سطر قدام غرزة الحشو بتاعته، وده شكل الجناب. هفصل بقى الخيط وهنضفه تحت الغرز. هنعمل قطعة كمان بنفس الطريقة بالظبط. هحط كده القطعتين قدام بعض، وادخل بالإبرة كده في الحلقة الخلفية للغرزة الأولى مع الحلقة الأمامية في الغرزة اللي قدامها. هسحب خيط وهعمل سلسلة، وبعدين هدخل تاني في نفس المكان اسحب خيط واعمل منزلقة. هدخل في الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية في الغرزة اللي قدامها، اسحب خيط واعمل منزلقة، وهكذا في الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية في الغرزة اللي قدامها اسحب خيط واعمل منزلقة. وهفضل بقى ماشية باقي السطر كله، ادخل في الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية اسحب خيط واعمل منزلقة لحد ما اقفل القطعتين مع بعض. كده خلاص قفلنا الجناب والقاعدة بغرز المنزلقة. انا لسه مفصلتش الخيط، هعمل سلسلة وهبتدي كده اشتغل تحت كل غرزة غرزة حشو. هعمل غرز حشو على طول الوش بتاع الشنطة لحد ما اوصل لاول غرزة حشو عملتها. وصلت لاول غرزة حشو عملتها، هفصل الخيط واطلعه من الابرة وهبتدي اكون اخر غرزة. بدخل كده في السلسلة اللي عليها الدور واسحب الخيط منها، وبعدين من نفس المكان اللي طالع منه الخيط من قلب كده الغرزة وهسحب الخيط على جوه، وابتدي بقى انضف الخيط ده تحت الغرز. ركبت حلقتين سهلة الفتح وكمان السلسلة، وكمان تقدري بقى تركبي اللوجو زي ما انتي عايزة. انا عملتلها مغناطيس، تقدري تركبي سوستة. الشنطة خدت بالظبط 350 جرام، يعني لفتين الخيط هتحتاجي لفة كاملة، واللفة التانية هيتبقى منها شوية حلوين. اشتراك بقى وفعلي الجرس عشان اوعدك في حاجات جامدة جاية ان شاء الله، وكمان مستنية رأيك في الكومنتس، واستنوني في فيديو جديد.